يلا الاخوان، قولوا لي واش كاين شي زحام اكثر من هكايا؟ نتوما شوفوا معايا كيفاش كنتحكم انا في الطوموبيله لداخل غير ب l'embrayage ورجلي على ال frein. كنطلق شوية l'embrayage، رجل الاخرى كاع ما كنزولهاش على ال frein. يعني à chaque fois كنشوف شي خطر قدامي كنصدم على l'embrayage وكنفراني بحال هكا. ما لاحظوا الدنيا كيفاش دايرة بالدراري الصغيورين. يعني لابد ما غتلقى شي مشكله، شي وليد ينقز قدامك ولا شي حاجه. اذا لاحظتوا مسائل بسيطة وسهلة كيفاش كندوزو في الطريق فيها الزحامات بحال هكا. نتوما لاحظوا، نتوما هذا غادي بجنبي، يعني يقدر يقيسني في اي لحظه، يقدر يجي قدامي، يعني بكل سهولة وبكل بساطة كنمشيو الطوموبيله ديالنا وحنا كنكونتروليوها. نتوما لاحظوا رجلي دائما كما تنقول لكم، رجل في l'embrayage ورجل frein. كنطلق l'embrayage وكنعاود نصدم عليه باش كتمشي الطوموبيل شويه. رجلي على ال frein مستعد لاي طارئ، نشوف شي خطر نوقف طوموبيلتي. نتوما شوفوا داك الوليد كيلعب في الطريق، هو طاح، يعني يقدر يطيح قدامك في اي لحظة. شوفوا انتم لاحظوا بكل سهوله. يعني هذا هو اللي كتقول انا ما نقدرش نسوق في الزحام. يعني كونترولي الطوموبيله ديالك، تحكم فيها وما تخاف حتى من شي حاجة ان شاء الله باذن الله، حتى واحد ما غيأذيك. ملي كنشوف القضية ناجحة ما كاين حتى شي واحد ما كان كلاكسون عليهم ما كان اديهم والو، هما كيتحيدوا بوحدهم. ها انتم شوفوا البنيته جاية كتجري مشات عند امها. نتوما شوفوا عاوتاني في رجليا ديما l'embrayage وال frein. نطلق شوية l'embrayage كنصدم عليه، رجلي على frein دائما، نطلق l'embrayage كنصدم على l'embrayage وكنفراني بشوية بشوية. نتوما لاحظوا، نتوما دابا غادي نتجاوزهم وغادي نحاول نبعد من الخطر. نقدر نعمل المستوى الثاني، نخليوها في المستوى الاول احسن، لان كاين بزاف ديال العراقيل. نتوما لاحظوا انا دابا غندور على اليمين ان شاء الله. شنو غادي ندير؟ غادي ال signal ديالي وندور طوموبيلتي بكل سهولة. نتوما لاحظتوا انا دورت الطوموبيل ديالي. دابا غنعاود نمشي لليسار، غندور ال signal ديال اليسار. ديما كنطلق l'embrayage وكنصدم عليه، وغير بلاتي هي احسن. كنمشي وكنحاول نبعد من الخطر ديالي. نتوما لاحظوا كنمشي في piste ماشي في طريق معبده ولا شي حاجة.